السلام عليكم. تأهل فريق الرجاء الرياضي إلى نهائي بطولة كأس العرش بعد الانتصار على الوداد الرياضي بهدف دون مقابل. كيف دارت أطوار المباراة بين جماهير الفريقين، وكيف حقق الرجاء الانتصار على غريم الوداد الرياضي؟ قوم معنا حتى الآخر باش تعرفوا جميع التفاصيل. بدأ الديربي البيضاوي كعادته بتألق جماهير الفريقين الحاضرة بقوة في هذه المباراة، وأعطى جمهور الرجاء انطلاقة المباراة بكراكاج خيالي بعد تراجعه عن رفع التيفو الذي كان مبرمجا من طرف فصائل كورفاسود، وأرجعت الجماهير الخضراء عدم رفع التيفو إلى مطالبة الأمن بمعرفة فحوى التيفو، وهو الشيء الذي امتنعت عنه مجموعة المكانة، فيما أرجعت جماهير الوداد عدم رفع التيفو بالنسبة لجمهور الرجاء هو معرفة الوينرز إلى مضمون تيفو الجمهور الأخضر. ورفعت جماهير الوداد تيفو رائع مع بداية المباراة، لكن جماهير الكورفاسود ردت بكونتر كلاش يؤكد بعلمها على مضمون تيفو الكورفا نورد. لتتواصل الرسائل من طرف جمهوري الفريقين والكراكاجات خلال أطوار المباراة، الشيء الذي جعل الحكم يوقف المباراة عدة مرات. والآن سننتقل إلى مجريات المباراة وما دار على أرضية الميدان، حيث دخل المدرب الجديد لفريق الرجاء الألماني زيمباور بنهج تكتيكي مغاير وخطة لم نعهدها على الفريق الأخضر، حيث لعب خطة 4-4-2 لمكناته من غلق وسط الميدان أمام بناءات فريق الوداد، واعتمد على المرتدات السريعة لمكناته من التحصل على عدة فرص، لكن تثاقل اللاعب بن جديدة ضيع على فريقه التسجيل في عدة مناسبات. وجاء الهدف الوحيد للرجاء في الدقيقة 17 عن طريق اللاعب زولا ضد مرماه، بعد ما خطف اللاعب محمد زريدة الكرة الأيمن الحسوني وانسل في الجهة اليسرى ومرر الكرة باتجاه بن جديدة، لكن تدخل الحارس الوداد المطيع قبل أن تصطدم الكرة في قدم زولا وتعانق الشباك الودادية. وعرفت المباراة تعلق اللاعب محمد زريدة من جانب الرجاء، بحيث كان كيغلق المساحات في الجهة اليسرى وكيبدا الهجمة بسرعة المطلوبة، وشكلت انسلالات وخطورة على فريق الوداد اللي دخل المباراة بتشكيلة وخطة المعهودة على الفريق الأحمر، وذلك بالاعتماد على الأطراف عن طريق التمريرات العرضية من جانب كل من أبو سفيان وأبو هرة في اتجاه المهاجم السينيغالي سامبو، شيء اللي ما نجحش فيه وداد الأمة بوجود قطبي دفاع الرجاء بالمقدم والهدهودي، بالإضافة إلى ضربات الأخطاء والركنيات اللي كتعتبر السلاح الأبرز لفريق الوداد. لكن يقظة الدفاع الرجاء وتألق الحارس المخضرم أنس زنيتي حال دون الوصول إلى الشباك، لتنتهي قمة نصف نهائي كأس العرش بين فريق الرجاء الرياضي وغريمه الوداد الرياضي بفوز الفريق الأخضر بنتيجة 1-0 لتتأهل الرجاء إلى المباراة النهائية. وللتذكير، فراه الرجاء غادي يواجه في المباراة النهائية فريق نهضة بركان لتفوق على الفتح الرباطي بضربات الترجيح بعد انتهاء المباراة بالتعادل الإيجابي هدف لمثله. شكرا على المشاهدة، ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، وديروا جيم إلا عجبكم الفيديو. تهلاو.